سلام دعني هبلنا كبرات تخطاتلتنا إذا بايتنا ميديا أيو بايتنا ميديا تأمنا وأنا ونزخنا حواريتان خبرات تخطاتلتا بمقرابتنا تفزلا ميديا أيام نشانلنا سبسكرايب شيرون لايكن بمقبار كتتوابعنا بخبرنا عدم نايز علتك وزينا كامز سعب قريبا لهم جنرال ودورة بزملكات زوز أتكوس حواريتان مرحت حوحاتنا مأسار زتجمرا سقومتين بدو تقرايس تجمرا وتهدرو أوبريشن حرام مريت زنبر حيلي بيفا مبتانو سير أبي أحمد بجنرال تقرايتا قاليتهم تشاينا بالعلا أمريكا سقم تجميرا كبرات تخطاتلتنا نايزي أومنا يكالو تنزرزر زينا خنس معكم أنا مكتتالكم دقيمنا بخبرنا عدم نتشانلنا سبسكرايب شيرن لايك نايترسعو حجنا بزرزرا تقراي أبز حج أوانا وشتا تساقسي قزولو سنسلت بالسقنا مصرايزي جمرات اللون بزحات وانا بتحت قوزت صرنا وعلو أبز ركبلون وصانا يكونو تركب بالسقنا نعمتات خسار حلو زنحا أب تقراي زركب سنسلتنو مود أتاقزين زبت تخلص قمتنا توسدا كم زركب تفريدو ألام بالسقنا ناب تقراي زعات زنبرا زخوانا يكون قرب بمعصاون بلينات برب ممدابن زتوسنا العلوات مرحت تقراي تيك أرايونا خبدهم كسارحو كم زقبرا ميزقلت زلام بالسقنا قبل علوت أمرار حسراوي تجراي كسابل علوت أمرار حوحات بحيل جنزب النادل لنا بأرات كيلو كسجدو مقبارو سئيبهم شجر تجراي سورز السادة كم زخنا قبل علوت أمرار تجراي استرخبة مش تروح عبريتا يرد اتام فرفلات وسيخام كم زقلت جزاوي من محدار تجراينا كلهم تسقمات تجراي فلفل كوينو كم زترخبن جنرال ودورة دونتي أب تجراي زلوا سنسلت بالسقنا شفان كبا كم زصنح أنت قالي سؤال سلازي دما جنرال ودورة كاب سلطانو مقلاي مالت أب تقراي زلو سنسلت بالسقنا نحرقا مقلاص كم زوخنا استرخبا حبريتا يرد إذا كم زيلن حلو جنرال ودورة جن سلطانو نمركاو فقادنيا يكونان ترح انتا يكوناس أب سلطان خصان حدقا في التأخاخب كم زلو يزقل زلام كاب زبتو الساقيوان ناتو زخنا العلوة مرة رح وحات نخسر والمنقصقاس كجبر كم زازا يزنقر زلام سيرا بالسقنا أورما بمونغ حوحتن قجل جنرال ودورة دمقون سقفت أرن سراوي تقراي كفافة لنمو أتمكفال تدقيمو تقراي نمورار كم زخنا زترخب حابريتا يرد سلازي دما جنرال ودورة دا عوشت سراوي تقراي زدقف وحالفت بمدلال عوشت سراوي تقراي مكفال نخفت أريسار حالو زبلو حابريتا تنتهالو وكام زاقد جن مرقاقاس كم زي تخالة تنفلفلاتي قلتهم يخون امبر جنرال ودورة دا اتزبهال زلو تقراينا مفراس مقصقاس يفز من تحالي حلم حوحات مفراسن عبسلت آن مقصالا زبلو تلمتات بالسقنا نمفز سرحو كم زجمرة زمنا خطية كبلو اتهم فلفلاتي حبرم إذا كم زيلن هالو ناي جنرال ودورة دا ناي سنبت دبدابة تثبيتنا تقبر لكم زركب زترخب حابريتا يرد حوحات هسوس أخيبا ما خلاي كوميتي كم تسوعتن اتياب تقراي عقات يمزلون حلون حرقا مفتحنا مهابن قاريس كم زتل على تيام اتهم فلفلات ناس قلت زلون اب كين داز انه زلو حزب تقراي مقلس تحوحات كابناي قالات تسفا ناب تقبار تشغاغير ملينا انت حالقنا كدحننا علو وكبلونا تمحصن يركبون اتياب جزا زلو حزب تقراي ونن تخونا بعصوان كبان سان مقبن مدحانيتنا اف موت يركب كبلو فلفلاتنا كاب مقالي حبرم سلازي دما تقراي بزحج اوان كبيرنا يهلون حدقاقات ايموالو كفتح زخقل دما تقارو حدنتنا صنيعنا انت تقاليسنا طرحيه كبلو وسيخام قليس امالوهم حج زلو حدقاق انت تهزب تقراي زنقعو زتردقو دياسبورا يخون او عد زلو تقراوهي زكالو نمقبار من ربراب كم زجمر اندا تقلص انتخون قداي حزب تقراي بزايا قدسوم تلأخ تبلصقنا زخونو تقارو جن حجوون حزب تقراي نمدحان زقبر زلو ربرب عنقفات يخون علو كبلو يقلصهم حجي استرخب حبريتا كم زقلص او بانفت دو تقراي وقع كم زلو تقليصهم اتي استرخب حبريتا كم زقلص او توقع اب منغو سراويت بلصقنان حيلتات صمدون كم زخون اي زقلص زلام توقع بوا ميكائيل اكباب كايد كم زلو اندا تقلص ازركب انتخون بحد وغن فانون سراويت تقراين بتخالي وغن دما سراويت بلصقنان نتواقع كم زركب اي زقلص زلام إذا حبريتا بوغن تقراي يكون بوغن بلصقنا يفاو مرقاقص زيتو حبوكو انت خونا فلطات زبهال ميدياتات ون صبصبو كم زركبو تفليطو الله اب توقع سراويت تقراي فانون لعلنا كم زحزن اب لعل سراويت بلصقنا كبير قدات كم زبصح اندا تقلص زركب انت خون سراويت بلصقنا بدو تقراي عريدن زلو سراويت قرب زقع زلو مسمرون اب تحت حيلتات صمدا كم زو على ايو زقلق زلام
ፋኖ ምስ ሰራዊት ትግራይ ሓቢሮን መስራሕ ይፋው ሕቶ ዘቕረበ እንትኸውን ብወገን ትግራይ ዘሎ መልሲ ግን ዛጌድ ከም ዘይፍለጥን ትግራይ ምስ ፋኖ ትሰርሕ እንተሃልያ እውን ንሚድያ ዝወፅእ ጉዳይ ከም ዘይኮነን ምሁራት ይገልጹ። ኣብ ቀረባ እዋን ዝወፅእ ሓበሬታ ከም ዝገለጾ ግን ጉድኣት ፋኖ ኣብ መቐለ ከም ዝሕከሙ ዝገልጽ እዩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ኣብይ ኣሕመድ ዝሓሰቦ ኣዋጅ ኩናት ጀነራል ጻርቃን ዝገለጾ ከም ዝኾነ ተንተንቲ እናገለጹ ይርከቡ። ፍሉጥ ተንታኒ ቀርኒ ኣፍሪካ በሽር ዩሱፍ ሒዝዎ ዝወፅእ ሓበሬታ ከም ዝገለጾ ኣብይ ኣሕመድ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝሓሰቦ ወታደራዊ መጥቃዕቲ ብጀነራል ጻድቃን ገይሩ ናብ ህዝቢ ኢትዮጵያ ይነዝሖ ኣሎ ክብል ትንተኑ ይጅምር። እቲ ተንታኒ ወሲኹ ከም ዝገለጾ ኣብይ ኣሕመድ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ጦርነት ንምጅማር ምንቅስቓሳት ይገብር ከም ዘሎ ናይ ሳተላይት ሓበሬታ እውን ኣጋለጸ ዝርከብ እንትኸውን ኣብይ ኣሕመድ ንህዝቢ ኢትዮጵያ ንምእማን ንምልዕዓልን ግን ከምኒ ጀነራል ጻድቃን ዝበለ እውን ይጥቀም ከም ዘሎ ተሓቢሮም። ተንታኒ በሽር ዩሱፍ ኣብ መወዳእታ እውን ኣብ ዝቐረበ እዋን ክሪቲካል ተርቲስ ትበሃል ትካል ዘውፅኦ መጠንቀቕታ ከም ዘመልክቶ እውን ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ጦርነት ክጅመር ከም ዝኽእል ዘመላኽት ከም ዝኾነ ገሊጹ ኣሎ። ሕጂ ዝተረኸበ ሰበር ዜና ከም ዝሕብሮ ድማ ዓፋር ዝነበረ በዓሉ ሓይሊ ሰላም እናበለ ዝፅውዕን ተልእኾ ብልፅግና ኦሮሞ ንምዕዋህ ዝተመስረተን ሓይሊ ይፈርስ ከም ዘሎ ተሓቢሮም። እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝሕብሮ እቲ ሓይሊ ብስልጣን ምኽንያት ኣብ ክልተ ከም ዝተመቐለን ብኸባቢነት ከም ዝተኸፋፈለን ተገሊጹ። ካብ ውሽጢ እቲ ሓይሊ ሸሊኹ ዝወፅእ ሓበሬታ ከም ዝገለጾ ሓደ ጉጅለ ጀነራል ወዲ አንጥሩ ጀነራል ጉዕሽ ገብረን ጀነራል ዘውዱ ኪሮስን ዝሓዘ እንትኸውን እቲ ካልኣይ ጉጅለ ድማ ተስፋይ ንጉስ ሃፍቲ ኪሮስ ወዲ ባራኸ ዝመሳሰሉን ዝሓዘ ከም ዝኾነ ተፈሊጡ። ነዘሲዕዎ ድማ ካብቶም ላዕለዎት ሓለፍቲ ኣብዚ ሰሙን እዚ ናብ ትግራይ ክምለሱ እዮም ተባሂሎም ተፅቢት ዝግበረሎም ከም ዘለውን ንድሕንነቶም ክበሃል ግን ሽሞም ምጥቃስ ከም ዘየደልን ካብ ወታደራዊ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ። እዚ ከምዚ ኢለን እናሃለወ እቲ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዝነበረ ጦርነት ኣሜሪካን ቻይናን እውን ናብ ከቢድ ጎንፂ ከኣተዋ ገይርዎን ኣሎ። ብዝገለጸቶ መሰረት ወሽመጥ ሆርሙዝ ብመራኸባ ዝዓፀወት ኣሜሪካ ንቻይና ከም ዘቆጥዕን መርከብ ቻይና እውን መጠንቀቕታ ሰራዊት ኣሜሪካ ንጎኒ ሓደጋ ጥሒሳ ከም ዝሓለፈትን ተፈሊጡ ኣሎ። ሰራዊት ኣሜሪካ ድማ ነታ ብሓይሊ ጥሒሳ ዝሓለፈት መርከብ ቻይና ዝኾነ ይኹን ዕንቅፋት ከይፍጠር ከም ዝሕለፋ ተፈሊጡ ኣሎ። ኣሜሪካ እቲ መስመር ክዓፅኦ እየ ምስ በለት እውን መራኸባ እቲ መስመር ተጠቒመን ካብን ናብን ንትንቀሳቐሳ ዝኾነ ኣካል ዕንቅፋት ክፈጥረለን ከም ዘይትፈቅድ ምጥንቃቓ ይፍለጥ። ብዙሓት ተንተንቲ ድማ ብኢራን ዝተፈተሸ ወተሃደራዊ ዓቕሚ ኣሜሪካ ብቻይና ገምጋም ካብቲ ዝተፀበየቶ ደረጃ ንታሕቲ ኮይኑ ስለ ዝተረኸበ ቻይና ቀጻሊት መራሒት ዓለም ናይ ምዃን ትልማ ሕጂ ብዕለት ጅምሮ ከም ዘላ እናገለጹ ይርከቦም። ወተሃደራዊ ዓቕሚ ኢራን ምስ ወተሃደራዊ ዓቕሚ ቻይና እንትወዳደር ወተሃደራዊ ዓቕሚ ኢራን ኣዝዩ ንእሽተይ ከም ዝኾነ ወተሃደራዊ ሊቃውንቲ ይገልጹ። እምበኣር ከስ ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታት እዚ ዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህልወይ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበፅሐኩም ሓድሽ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ፣ ሼር ላይክ ብምግባር እውን ከተተባብዕና ብኸብረ ንዕድም። ሓድሽ ዜና እንተለቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበፅሐኩም እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ። ሰላም